السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ هنعمل مع بعض النهاردة طاجن ورق العنب. طاجن ورق العنب من الحاجات الحلوة قوي اللي تقريبا معظمنا بيحبها. هعمله معاكم النهاردة بطريقة العادية، الحشوة العادية، بس هقول لكم ازاي التسوية تكون في الطاجن، وهقول لكم ازاي نعمل الطاجن بالكوارع. وتقدري تستبدلي هنا الكوارع باللحمة الستيك او بشرايح البانيه او بقطع كمان اللحمة زي ما انتوا حابين. لكن طاجن ورق العنب بالكوارع من الحاجات المشهورة قوي اللي كمان طعمها بيبقى حلو جدا وما بيختلفش عليها ناس كتير. وصفة النهاردة وصفة بسيطة حلوة جدا، وكمان تنفع كتير لعزومات. تعالوا بينا نعمل طاجن ورق العنب بالكوارع النهاردة بطريقة بسيطة. عايزة اوريكم شكل ورق العنب، التسوية بتاعته كمان. هنتكلم في الحاجات دي كلها، وهنتكلم قد ايه التسوية والسائل اللي بياخده الطاجن لما بيخش الفرن بيختلف عن التسوية بتاعت الحلة ولا لأ. هنتكلم في الحاجات دي كلها واحنا شغالين. على فكرة ورق العنب موجود دلوقتي بس مش في كل الأسواق، لسه يادوب بادئ ان هو ينزل. اول حاجة هعمل الخلطة: بصل وتوم في المادة الدهنية بتاعتك، سواء إذا كانت سمنة وزيت أو زبدة وزيت. بحط عليها عصير الطماطم. أنا في الطاجن بالأخص ما بستخدمش البرطمانات، بستخدم الطماطم الفريش. ليه؟ عشان بيبقى فيها نسبة من السائل شوية، ما بتبقاش معجون وناشفة. طيب نسبة السائل ديت بتساعد طبعا على تسوية الرز وهو مكمور جوه الطاجن، دي حاجة مهمة جدا. استخدمت توابل بهارات 7 حبات، فلفل اسود وملح، وكمان فلفل اخضر حامي. انا من الناس اللي بتحط الخضرة قليلة شوية في المحشي عشان ما تسودش المحشي. طبعا بحطها في حدود المعقول، وفي نفس الوقت بحطها بعد اما اطفي البوتاجاز علشان خاطر تفضل محتفظة بلونها وما تغمقش وما يبقاش طعمها مش حلو. كده احنا خلصنا الحشوة، وهحشي بيها ورق العنب، وده عملته معاكم قبل كده كذا مرة. دي الكوارع غسلتها بدقيق الذرة والليمون والملح. دي الحاجات اللي تقدري تغسلي بيها الحاجات الزفرة، عشان الخل من الحاجات اللي بتثبت معاكي ريحة الزفارة. معايا هنا شريحة من الليمون، جزر، طماطم، بصل، واتنين حبهان، وتلاتة مستكة، واتنين ورق لوري. معايا حلتين حطاهم فيهم مية على البوتاجاز. الأولانية هنزل فيها الكوارع، طبعا المية سخنة بتغلي، هنزل فيها الكوارع علشان اطلعها من المية السخنة. مش هقول لكم بقى لا غلوة ولا الكلام ده، لا، مجرد ان انا بنزلها تاخد صدمة بس. ليه؟ عشان الكوارع بتاعتي ابقى ضامنه انها نظيفه، الشوربه بتاعتنا ما يبقاش فيها اي نوع من انواع الزفاره ولا الريحه اللي كمان مش لطيفه. الاسود اللي انتوا شايفينه ده جزء موجود في قلب الكوارع. هي نظيفه زي الفل، بس محتاج ان هو يتشال، يتقطع بالسكينه. فانا شايفاه ان هو مش مضايقني في حاجه، فعشان كده سبته. دي المية النظيفة حطيت فيها الحاجات اللي انا هستخدمها، وهجيب كمان عودين من الكرافس من الفريزر وهحطهم في المية ديت. بصوا، ده الريم اللي انا مش حباه اللي موجود في قلب المية، ودي المية النظيفة بتاعتي اللي هحط فيها الكوارع. طبعا بتغلي زي ما انتم شايفين كده مع الحاجات الحلوة اللي احنا حطيناها. هبتدي بقى انشل الكوارع من المية اللي احنا شفناها، انزلها هنا. في ناس بتاخدها تشويحة، مش طيور يا جماعة ولا لحمة، علشان خاطر اقفل المسام بتاعها. كل واحد بيعمل الطريقة اللي بيشوف انها محببة لقلبه وكويسة. لكن انا بالنسبة لي شايفة ان دي الطريقة اللي تقدري تحصلي بيها على شوربة كوارع نظيفة مثالية زي ما بنقول. تمام. هطلع دي من هنا لهنا زي ما احنا شايفين الشوربه بتغلي جامد. مش مستحب ان نسوي اي نوع من انواع البروتين او الحاجات اللي زي دي على نار عاليه، لا، اسويها على نار هاديه عشان تاخد راحتها في السوى، وكمان بيختلف الطعم بتاعها في التسويه. هحط معلقه صغيره من السكر، وهغطي بقى الحله واسيبها لحد ما تستوي، رشه بسيطه كده من الفلفل الاسود. ولو عندك حب يستحسن تحطي 2 أو 3 من الحب السليم. كده الكوارع بتاعتنا، بصوا، ميه نظيفه رايقه بتاعتها. الشوربه اللي موجود ده كرفس اللي انا حطيته اللي قلت لكم عليه، ما بيغيرش خالص في الطعم، وريحته بتبقى في الشوربه في منتهى الجمال.
بعد كده زي ما احنا شايفين كده عملت ورق العنب وحطيته في الطاجن، وحطيت جزء من آه، عملت جزء كده من ورق العنب زي تجويف كده اهو، عشان اقدر احط الكوارع في النص. مش هختار طبعا القطع الكبيره اللي بيبقى فيها عظم، كان في قطع من النص كده صغيره ما فيهاش عظم. حاولت بقدر الامكان ان انا اقللها في الحجم كده علشان تقدر تتحط في النص ويكون شكلها حلو ساعة التقديم. تمام. تقدري طبعا انت تعملي الكلام ده في البيت بعد ما يقطعها لك يكسرها لك الجزار، تقدري تعملي القطع اللي انا بقولك عليها دي. بصوا زي ما احنا شايفين الشوربة بتاعتنا رايقة جدا، ما فيهاش اي حاجة مش لطيفة، كمان ريحتها كانت في منتهى الجمال. انا حطيت كده الاجزاء الصغيره اللي ما فيهاش عظم كبير، وينفع ان انا احطها في قلب الطاجن بتاع ورق العنب. هكمل بقى بقيه رص ورق العنب حواليه، وهوريكم ازاي السائل اللي بيتحط عليه قد ايه الكميه بتاعته. لان التسويه بتاعت الفرن بالظبط بالساعه، ما بتحتاجيش انك تشوفي او تدوقي كل شويه، او حتى تلفي حله او تدوريها. حطيت كده زي ما انتم شايفين معلقتين من العصير بتاع الطماطم فوق الوش، وهبتدي احط السائل بتاعي، وهوريكم لحد فين بالظبط حطيته. بياخد قد ايه الطاجن ده في قلب الفرن؟ ياخد بالظبط ساعة الا 10 دقايق، واحيانا كمان ساعة الا 5 دقايق بالظبط، وبتكون التسوية مظبوطة مظبوطه جدا. كمان اللي هي الرز بتاعنا بيبقى مفلفل، لا هو انت حاسه انه معجن ولا هو ناشف مش مستوي. طبعا ده باكمره بالورق بتاع الالومنيوم، وبيخش على الرف الاوسط درجه حراره طبعا من 180 ل 200. في الاول بشغله على 200 او ربع ساعه، وبعد كده بوطي درجه الحراره على 180. كده انا هغطيه وهنشوفه سوا مع بعض لما بيطلع. ده كده الطاجن بتاعنا النهارده. وصفة النهارده وصفة بسيطة سهلة جدا، طعمها في منتهى الجمال، طريقتها حلوة قوي. الباقي طبعا انا قدمته مع الشوربة بتاعته اهي. لو حابين الوصفة ومستمرين معايا لحد دلوقتي، ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس، كمان لايك وشير للفيديو عشان اكبر كمية من الناس تستفيد. اشوفكم بخير، وصفة جديدة من وصفاتي، وصفات ميرو في المطبخ. عملنا مع بعض النهاردة شوربة الكوارع بطريقة حلوة جدا، كمان طعمه ممتاز. وعملنا مع بعض النهاردة كمان طاجن ورق العنب بالكوارع. اشوفكم بخير في وصفة جديدة. كانت معاكم مرمر محمد. ما تنسوش اللايك والشير، وكمان الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان توصلك كل الوصفات الجديدة اول باول ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.